فأنا أذكرها في الأخير. أما الاتجاهين الأخيرين هما على أساس علمي ودليل واقعي وشاهد تاريخي، لكن الأول منهما غير دقيق بالنظر إلى الثاني، لأن الثاني يربط أساس الحضارة الحديثة بشيء معين مثيل لها. بعد هذه التوطئة أذكر كيف حلل الشيخ هذه الحضارة مبدأ وتاريخا. أكد الشيخ الندوي تأكيدا بالغا على أنها ليست وليدة قرون متأخرة، بل هي سليلة الحضارات اليونانية والحضارة الرومية، قد خلفتهما في تراثهما السياسي والعقلي والمدني، وورثت عنهما كل ما خلفتا من ممتلكات ونظام سياسي وفلسفة اجتماعية وتراث عقلي وعلمي، وانطبعت فيها ميولهما ونزعاتهما وخصائصهما، بل انحدرت إليها في الدم. ويوقف قائلا ردا على من يزعم أنها جديدة بتعبير أدبي بليغ، حتى برزت بها في القرن التاسع في ثوب براق يوهمك بطراوته وزهو ألوانه أنه جديد النسج، ولكن لحمته وسداه من نسج اليونان والرومان. إبراز هذه العلاقة السياسية والعقلية والمدنية والاجتماعية ادعاء غريب في أوساط المثقفين الحدثاء، لكن الشيخ الندوي أثبته بالدلائل، غير أنه لم يستدل مباشرة بأقوال المفكرين الغربيين في تلك النظرية تحديدا. الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله لم يستدل على نظريته هذه أن هذه الحضارة الغربية ليست وليدة قرون متأخرة، بل هي سلسلة أخيرة التي نراها من سلسلة الحضارة اليونانية والرومية. لم يستدل على هذه النقطة من المفكرين الغربيين مباشرة، لعله لم يجدها صراحة أم اكتفى بعرض أقوالهم في بيان خصائص الحضارة اليونانية وانطباقها في الحضارة الغربية الحديثة، إلا أنها تشير إلى هذه الحقيقة عبارة الدكتور هاس الذي نقلها الشيخ الندوي حين تكلم عن خاصية الإيمان بالمحسوس. من بين خصائصها يقول هاس: المدنية اليونانية هي مركز المدنية الغربية الحاضرة. هذا ما ذكره في بيان الخصائص. والحقيقة التي لا تجحد أن الشيخ الندوي وفق إلى هذه النظرية الدقيقة، وقصرت أنظار معظم المحققين عن إدراك هذا الكنه العظيم. ثم حلل الشيخ الندوي الحضارة الإغريقية والحضارة الأوروبية، وذكر لها أوصافا وخصائص: الإيمان بالمحسوس، قلة الدين والخشوع، شدة الاعتداد بالحياة الدنيا، النزعة الوطنية. أنا ألخص هذه النقاط وهذه الخصائص التي ذكرها الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله عن الحضارة الإغريقية والحضارة الأوروبية، وعبر عنها عن الحضارة الغربية الحاضرة. أنا ألخصها في نقطتين: النقطة الأولى المادية، والنقطة الثانية الوطنية. هما أساسان ودعامتان رئيسيتان لصرح الحضارة الإغريقية الماضية والحضارة الأوروبية الحديثة. حينما تكلم الشيخ عن الحضارة الرومية فتكلم عن نقطتين: النقطة الأولى الانحطاط الخلقي وفقدان الكنائس مركزية القيادة الروحية، والتنافس الشديد والتناحر الدامي بين رجال الكنيسة ورجال التجديد. والعنصر الثالث لبحثي يتكلم عن أسلوبه لإلقاء الضوء على عناصر الحضارة ومنهجه في تحليلها. أنا ذكرت في هذه النقطة وفي هذا المحور أسلوب الشيخ للأخذ من مستندات الكتاب الغربيين والمثقفين الأوروبيين، وطريقة إثبات دلائله وفكرته ونظريته استفادة منهم، كأنه أخذ المواد الخام من هذه الكتب وبنى صرحا عظيما للفكر. والعنصر الرابع لمقالتي يتكلم عن نظريتي في تحديد مواقف الاتفاق ومواضع الخلاف مع هذه الحضارة. أنا ذكرت فيها 3 أفكار للمعالجة الحضارة الأوروبية، كما ذكرها الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله في كتابه الصراع بين الفكرة الإسلامية والفكرة الغربية.
ولو صح التعبير أن أقول إن كتاب الشيخ الصراع بين الفكرة الإسلامية والفكرة الغربية هي مجلد ثاني أو نسخة ثانية أو طبعة جديدة لكتابه ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. ولا يمكن فهم كتابه ماذا خسر العالم بكمال إلا بقراءة كتابه الصراع بين الفكرة الإسلامية، لأنه نقطة ثانية، إنه حلل الحضارة الأوروبية والواقع الأرضي والواقع للمسلمين والواقع للدنيا والإنسانية كلها في كتابه ماذا خسر العالم، ثم جاء بمعالجة فكرية وجاء بعلاج ناجح وحل حاسم وجاء بفكر سديد لمقابلة هذه الحضارة في كتابه الصراع بين الفكرة الإسلامية والفكرة الغربية. ثم في العنصر الخامس أنا ذكرت تعقيبي المنصف على نظريته وبعض الملاحظات مني لكتابة الشيخ أبي الحسن الندوي عن الحضارة الأوروبية، وسأختم مقالتي عليها. إن نظريته كما سبق ليست رافضة كل ما يتعلق بالحضارة الغربية من دون نظر إلى حقيقته، كما أنها ليست مؤيدة بكل ما تدعو إليه، بل هي فكرة وسطية ونظرية اعتدالية. وهذه الفكرة اتخذها المعتدلون من الرجال من أبناء الإسلام مثل الشيخ السيد أبي الأعلى المودودي ومحمد المبارك وغيرهم من مفكري الإسلام، لأن هذه النظرية قابلة للتطبيق ولائقة للتنفيذ، كما أنها منتقدة بالعلم ومجالدة بالحجة. والموقف الذي وقفه الشيخ الندوي وأمثاله من مفكر الإسلام المعتدلين موقف نظري وعلمي معا، فكري وتطبيقي في آن واحد. والدليل على ذلك أن موقف التقليد لم يؤتي إلا الانضمام والذوبان في الحضارة الغربية، وهذا يعارض طبيعة الشرق عامة والعالم العربي خاصة. لذلك نجد الثورات المتتابعة في البلدان الإسلامية لأجل التصادم بين الفئة الحاكمة المنصهرة في بوتقة الحضارة الغربية وبين الشعب المؤمن بحرية الفكر واستقلال الرقاب. الوقت لا يسعني أن أفصل هذا إلا أني ألخص في نقطتين تعقيبي على كتابة الشيخ وعلى هذا الكتاب في نقطتين وفي ملاحظتين أبديها. الشيخ الندوي رحمه الله كتب عن الحضارة الأوروبية فكريا علميا ونظريا دقيقا لا شك في ذلك، لكن لا نستطيع أن نكون الطرق السديدة الموصلة إلى معالجة الحضارة الأوروبية كجماعة عاملة في رحاب العمل وفي رحاب الأرض. لأن الشيخ الندوي رحمه الله لم يرد أن ينضم إلى جماعة دون جماعة أو يأتي بفكر جماعي يجمع جميع المفكرين على نظرية واحدة من العمل. النظرية الواحدة للفكر لا شك في ذلك، النظرية الواحدة للعمل لمعالجة هذه الحضارة لم يأتي الشيخ الندوي إليه. والنقطة الثانية والملاحظة الثانية إن الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله حينما صور الحضارة الغربية فوطد علاقتها بالحضارة الإغريقية والرومية، ولم يأتي السلسلة التي تقع بين يونان وبين أوروبا الحديثة، وهي الحضارة الأندلسية والحضارة الإسلامية العباسية، وهي حلقة عظيمة جدا لعلاقة الحضارة الجديدة بحضارتها القديمة عمليا. أما فكريا فلا شك أن أوروبا الحديثة لم تتلمذ الإسلام فكرا، لكنها تلمذت بين يديه تجربة علما، وهي يعني خلل، وهذا خلل كبير في تاريخ الإسلام، أن المسلمون أعطوا الغرب العلوم التجريبية والثقافة والحضارة المدنية، لكنهم ما أعطوها الفكرة، الدين، الخلق، الروح. وأنا ذكرت الشهادات من قبل المفكرين الأوروبيين والكتاب الغربيين في اعترافهم بأن الحضارة الأندلسية والحضارة الإسلامية مؤثرة كبيرة في تكوين الحضارة الأوروبية العملية.
وهذا تعليقي البسيط. وأنا أدافع عن الشيخ الندوي رحمه الله أنه لم يرد المجال التجريبي للحضارة الأوروبية، أنه قصد بكتابه هذا المجال الفكري للحضارة الأوروبية فلم يعتني بها. وأكتفي بهذا القدر من الكلام، وأشكركم على حسن الاستماع، وأقدم شكري وتهنئتي لأصحاب هذه الندوة مشكورين، جزاهم الله خيرا، والسلام عليكم.